بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، النهاردة هنحل أسئلة الدرس الثالث lesson 3 dealing with files and folders. السؤال الأول بيقول ضع علامة صح أو خطأ. The type of the file can be identified through its icons or extension. يعني أنا بحدد نوع الفايل عن طريق الاكستنشن أو الامتداد بتاع الملف. يعني مثلا لو أنا عندي ملف اسمه عمر.txt، يعني معناها إن الملف ده تكست نصي، يبقى الامتداد هو عبارة عن 3 حروف بيبقوا يعني اسم الملف بيتكون من الفايل نيم دوت الاكستنشن. الاكستنشن ده هو اللي بيحدد نوع الملف بتاعك. لو كان الملف بتاعك دوت mp3 يبقى ده ملف ايه؟ صوتي، ساوند فايل. لو كان عندك مثلا الفايل بتاعك امتداده mp4 يبقى ده ملف فيديو. تمام؟ يبقى الاكستنشن هو اللي بيحدد مين؟ نوع الملف. The permanent delete in trash can be restored again. يعني لو انا حذفت ملف وحطيته في التراش، يعني معناها ان انت ممكن تستعيده مرة تانية. تمام؟ خلاص، يبقى الاجابة صحيحة true. Cut and paste of the folder means repeating it to get a spare copy either at the same storage unit or at another. طالما انت عملت كات يا جماعه ما ينفعش تعمل ريبيتنج للفايل، يعني معناها ان انت ما عملتش كوبي من هذا الفايل. تمام؟ يبقى دي انت عملت موف. خلاص، يبقى الاجابه ايه؟ فولس. Files can be saved by using shift زائد اس. الفايل عشان اسيفه بضغط على كنترول زائد اس، كنترول اس مش شيفت اس، يبقى الاجابه فولس. طيب هو عايز what is the difference between file and folder. الفايل is a set of data، يعني عباره عن مجموعه من البيانات which is stored in storage units، وهي مخزنه في الستورج يونت اللي هو الهارد ديسك في الجهاز مثلا in different kinds and extensions، يعني بتتسيف بانواع مختلفه وامتدادات مختلفه. تمام؟ ده تعريف الفايل. The user can deal with it on restoring, modifying, deleting, sharing and printing. واليوزر ممكن يتعامل معاها ان هو يعمل لها استعاده restoring، او modifying تعديل، او deleting حذف، او sharing مشاركه، او printing طباعه. ده تعريف الفايل. طب تعريف الفولدر it is a place inside a storage device، يعني عباره عن مكان في الستورج ديفايس اللي هو مثلا الهارد ديسك which contains a file or more and also other folders called subfolder. والفولدر ممكن يحتوي على ملف او اكثر، وممكن يحتوي على مجموعه من الفولدرز، ودي بتسمى السب فولدر او المجلد الفرعي. خلاص، ده تعريف الفولدر. ده كده الفرق ما بين الفايل وايه والفولدر. طيب what is the difference between save and save as؟ ايه الفرق ما بين الاثنين save و save as؟ save used on creating the file for the first time، يعني انا بكريت فايل، بنشئ فايل للمره الاولى. تمام؟ اما في السيف از بقول used on creating the file at the first time. طيب في الفيرست تايم السيف والسيف از بيساووا بعض. تاني، يعني انا لو ضغطت مثلا فتحت الوورد وعملت فايل سيف او فايل سيف از، الاثنين هيدوا لك نفس الديالوج بوكس اللي هو بتاع ايه؟ السيف از. تمام؟ طيب ده لو كان للمره الاولى. تمام؟ طيب هنا بيقول السيف used on modifying the file with desire to save the modification
at the same file and with the same name as it is. السيف يا جماعة هي معمولة عشان حفظ التعديلات على نفس الفايل وبنفس الاسم. اما save as used on changing the name of the file، يعني معناها ان انا بغير اسم الملف، or saving the file after modification and with a desire to save the file with different extension. يعني انا من خلال السيف از بغير اسم الملف او بحفظ الملف بامتدادات ايه مختلفة. خلاص، يبقى تاني يعني ممكن اغير اسم الملف وممكن احفظ الملف بايه بامتدادات مختلفة او امتداد مختلف. خلاص، ده بالنسبة لمين؟ للسيف از. Which is the difference between delete and delete from trash؟ الديليت العادية يعني انت مثلا عندك ملف وضغطت عليه ديليت، ايه اللي هيحصل؟ move files or folders to trash، يعني هينقل الملف ده او الفولدر ده للتراش اللي هي الريسايكل بن اللي هي سلة المحذوفات. اما delete from trash to delete files or folders forever، يعني معناها ان انت طبعا لو انت لغيت الملف من الريسايكل بن او التراش هيحصل ايه؟ هتفقد هذه الملفات للابد. خلاص، طيب هنا بيقول لك ايه؟ write the scientific term، يعني معناها اذكر المصطلح العلمي. files belong to operating system and components connected to computer never play with it، يعني هي عبارة عن مجموعة من الملفات الخاصة بالاوبريتنج سيستم بنظام التشغيل، وهي مرتبطة بالكمبيوتر وما تقدرش تلعب فيها، يعني ما تقدرش تحذفها. يبقى دي عبارة عن ايه؟ السيستم فايلز اللي هي ملفات النظام. لانك لو لغيت او عملت ديليت للسيستم فايلز ايه اللي هيحصل؟ الاوبريتنج سيستم بتاعك اللي هو الويندوز مش هيشتغل، وبالتالي الجهاز مش هيشتغل. تمام؟ ده المقصود بالسيستم فايل. A collection of data which is stored in the storage units in different extension، هي عبارة عن مجموعة من البيانات اللي بتتخزن في الستورج يونت اللي هي الهارد ديسك وبامتدادات مختلفة. يبقى ده عبارة عن مين؟ تعريف الفايل. تعريف مين؟ الفايل. وإن شاء الله في الدرس القادم هنشرح حل أسئلة الليسون 4 اللي هو الكمبيوتر نتورك. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.